تبقى قاعد في الجنة كده وتلاقي المنادي بيقول لك في وعد ليك عند ربنا، وربنا عايز يوفي بالوعد ده. فأنت مش متخيل إن في أكتر، لا في، فيكشف الله عز وجل الحجاب. أنا مش متخيل إن أنا بقاعد كده وبص فوق ألاقي ربنا أهو. عارف لما كنا في الدنيا أي حاجة حلوة تشوفها تقول إيه؟ الله الله الله. إيه دي أول مرة هتقولها بجد، هتلاقي قدامك الله الجميل، فلما تشوف الله هتقول إيه؟ الله الله، إن هو الله، والله ده الله جميل قوي، الله ده ربنا جميل قوي، الله اللي انت كنت سجدت له سنين عمرك وصليت له سنين عمرك وصليت له وصمت له ووصلت الرحم من اجله وتصدقت من اجله وكان عندك يقين انه موجود وانت عمرك ما شفته وكنت بتحبه جدا وكنت عمال تضحي بحاجات كتير جدا عشان الله اللي انت شايفه ده، وكان عندك يقين انه هيجازيك. تخيل بقى اول مره تشوفه الله، تستاهل والله ان احنا نضحي باي حاجه عشانه، عشان الله. اللهم لا تحرمنا من النظر الى وجهك الكريم.